سلام سلام حبيباتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا غاية وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم الزينات، مرحبا بكاع مشتركاتي الوفيات اللي في قناتي لاول مرة. كما العادة حبيبتي نقول لك ضربي طله في القناة، شوفي الفيديوهات، شوفي المحتوى الى عجبك، مالك غير تدعمينا باشتراك بتفعيل الجرس هكا باش يوصلك كل ما هو جديد. شكرا شكرا بزاف البنات على التعليقات الحلوة كيما انتم، على دعواتكم، على les messages اللي كنتخلوهم لي سواء في الانستغرام ولا في الماسنجر. نشكركم بزاف بزاف، وكل وحده دعات لي نقول لها حبيبتي ولك بالمثل. حاجة واحدة اخرى البنات، بغيت نتمنى التوفيق لكل ولادنا اللي راهم يفوتوا في les examens واللي عندهم شهادات سواء تاع ال BEM ولا الباك. نقول لكم ان شاء الله ربي ينجحكم ان شاء الله. ما عليكم غير شوية courage، ولازم الانسان يقرا، هذه هي باش تلقي نتيجة، لازم الانسان يقرا. ونتمنى لكم كاع ان شاء الله النجاح، وباذن الله نشوفوا وليداتنا في اعلى المراتب. هذه هي، ما نطولش عليكم، نبدو بالموضوع تاعنا تاع نهار اليوم اللي بزاف طلبتوه مني، اللي هي واش ندسو، واش لازمنا نخبو في كرتونة مستلزمات عيد الاضحى المبارك. شوفوا البنات، كل وحده وعقليتها، كل وحده وتفكيرها. انا كي نعطيكم هنا افكار مش لازم انه تخبو كيما راني نخبي انا basée بزاف على ادوات التنظيف. غادي نوري لكم الجزء الاول، وباذن الله اذا لقيت تفاعل نزيدكم الجزء الثاني. بالنسبة للجافيل، احسن نوعية لحد هاد الدقيقة البنات هي Dose. انا مانيش ندير في الاشهار، راني نوري لكم البنات. وواحدة اخرى اذا جربت جافيل واحد اخر تخلي لي اكيد في التعليقات ونستفادوا من بعضياتنا. هذا Dose البنات، فيها 5 يطرو، تشد لكم، كاين تشد لها شهرين، كاين 3، كل وحده وكيفاش. انا للامانة تشد لي شهر ولا شهر ونص كي تكثر. l'essentiel انا في كل حاجة نديرها ménage ولا لازم يكون فيها الجافيل. هنا بالنسبة لايزيس هذا تاع الماعين، كنت المرة اللي فاتت وريت لكم نوعية واحدة اخرى عجبتني بزاف، ترغوي سواء في الماء بارد ولا الماء حامي. بصح هذا النوعية البنات هذه بريلاكس، للامانة البنات بالنسبة للخوات اللي راهم داخلين باش يدوا افكار من عندي انا، هذه بريلاكس يرغوي هذا الايزيس، mais لازم الماء يكون حامي باش يرغوي لك غاية، بصح في الماء بارد ما يروغيش حتى لتما. صاي فهمتوني الزينات. هذه بالنسبة اللي حوسوا على الايزيس تاع ولا سائل غسيل الاواني. حاجة واحدة اخرى، اذا كنتي عارفه روحك كيما على بالنا بلي قرعه هذيك الصغيرة رانا نشرو تقريبا 3 خطرات في الشهر، alors من الاحسن شري جيليكانه كيما هكا، جيبي قرعه صغيرة وكل ما تكمل لك عمري قرعه وهكا يكون قدامك. وهذا البنات هذا النوع من سائل غسيل الاواني عفوا يشد لكم من شهرين حتى ل3 اشهر. صاي الزينات، هذه هي. انا هذا تما غادي يشد لي حتى من مور عيد الاضحى اذا حيانا ربي باذن الله. بصح بالنسبة للجافيل زعما ما دروك نقول لكم انا ما يشدليش، تما هذه غير وريتها لكم باش تستفادوا. هذا ما كان. حاجة واحدة اخرى، معطر الجو هذا تاع المبيد الحشرات هذا البنات، ما تقولي ليش النقا وما يدخليش الناموس ولا الدبان ولا في العيد الكبير كاين ما كاش فينا اللي تكمل غسيل الدواره وتشواط البوزلوف وما تنقيش دارها، كاع نقو. بصح اعزكم الله la poubelle مين داك يجوا يدوها ومين داك يخلوها لنا حتى الغدوه، حتى ال deuxième jour تاع العيد. تما داك الناموس والدبان ما نحكي لكمش عليه. من الاحسن وجدوا سلاحكم كيما هكا ودسي اختي في دارك كي تكملي ديري شوية نتاع مبيد الحشرات. هذه هي، هذه كفكرة فقط. بالنسبة لحاجة واحدة اخرى اللي نحتاجوها اللي هي اكيد لازم نشرو frottoir، المكنسة اعزكم الله، وهذا الجفاف، تما هذو كاع لازم نشروهم جدد لا غالب malgré يكونوا عندك، بصح والفنا هذيك الطبيعة. هنا ثاني عندي هذا الام، هذا test، هذا مسحوق الغسيل البنات، انا نبغيه بزاف surtout هذا. وكاين اومو تاني، نتوما شوفوا اللي يناسبكم. انا هذا مخليت على غسيل تاع الفراش les draps وهكا، تما نبغي نغسلهم بهذا. وتاني كي نديرو اكيد نبغوا نغسلو حاجة هكا خفيفة اللي تبغي تغسليها بيديك ديري هذا. كاين كوتكس البنات، هذا انا ماشي غير كرتونة العيد الكبير ولا، انا عندي هذا كوتكس كل ما نشري باطا يكون فيها زوج ولا نستهلك وحده تبقى لي هذيك وحده toujours ندسها في بيت الخزين تاعي. طماطم المصبره ما تقوليش ما نسحقوهاش، surtout صحاب الغرب يا اختي نسحقوها في العصبة نسحقيها تسمى. والمرقه لازم تكون حمراء، شريت وحده كبيرة كيما هكا غادي نوخرها directement. بالنسبة للملح، شوفوا البنات غادي نعطيكم واحد النصيحة. ناس بكري وامهاتنا واجدادنا عقلنا لهم كي كانوا في العيد الكبير واش يديروا، هذيك الهيدوره كما كاين اللي يقولوا لها هيدوره، كاين يقولوا لها البطانة، كي يكملوا كاع يحلوها كاع في السطح ولا في حوش ولا مهم تكون مقابله للشمس ويعمروها بالملح. علاش؟ باش ما تعفنش. كاين اللي مور اللي عمرها بالملح يخليها تنشف في هذيك الجلدة تاعها يغسلها، وكاين اللي يقيسوها. نصيحة البنات، اذا كاع بغيتي تقيسيها، اذا عندك راجلك وعندها l'auto ديريها له في كيس بلاستيكي وقيسيها، واذا عارفه الزوج تاعك ما عنده السيارة من الاحسن عمريها بالملح وخليها حتى تجي la poubelle هكا باش ما تطلقش هذيك الريحة النتنه هذيك المعفنه. فهمتوني الزينات؟ وحتى اللي يخدموا في la poubelle راهم عباد وربي يقدرهم ان شاء الله، وهذيك الريحة ما كاش اللي يبغيها. ثاني وخرت القهوه كل شهر كي نصرف نوخرها، نشري ربعه، وحده نوخرها في كرتونة هكا اللي نحتاجها تاع العوله، وواحدة اخرى والاخرين نستهلكهم في الشهر. هنايا عندنا خمارة، نبغي نعجن بزاف هذيك الفترة تاع العيد الكبير للامانه، سواء خبز ولا. وهنا عندي papier film و papier cuisson نحتاجوهم ثاني. على بالكم باللي العيد نبدو غير les plats في ال four وكاع، تما نحتاجوهم. هنا الصوالح ثاني اللي لازم تدسيهم، ونصيحة اذا كان عندك وخريهم، ماراش باقي بزاف، هي المايونيز. هذه sauce mayonnaise البنات روعه، غير جربوها، كيما الكيتشاب، كيما les sauces، ال sauce algérienne ونتاع الشوا وكاع، تما هادو يوخروهم على جهه. هنا بالنسبة للمارغرين غادي نحط لكم عليها واحد الخطوطه هكا باش تفهموا. شوفوا البنات، بالنسبة للمارغرين مش شرط انه دسي كيما دسيت انا في العيد الكبير نبغي gâteau traditionnel تاعنا كيما الطورنو، نديرو شوية تاع كحك نديرو، فهمتوني؟ هذا الكاطو اللي يجي traditionnel انا نبغي نديره للفال. نتيا ما تبغيش ديريه ولا ما تاكلوش ولا ما كان له اصلا توخري هاد المارغرين. وفي عاود لي دسيها هنايا في الكرتونه تاع العيد الكبير، روحي دسيها في العوله تاعك تاع العام هكا، تحتاجيها. حنا الله غالب يا اختي، كي نقولوا العيد الكبير نقولوا الكحك، نقولوا الطورنو، نقولوا كاين بزاف gâteaux traditionnels. هذه هي حاجة واحدة اخرى ثاني بغيت نقول لكم عليها، هي اعواد الشواء. هادو البنات انا كانوا عندي كميه، هنا غادي نوري لكم برك. شوفوا، اذا كانوا عندك مش شرط انه تشري كمية كبيره، ولا كانوا عندك تاع العام اللي فات، هي صاي انا شفت قناة فلانيه شرات، ولا سلفتي شرات، ولا فلانه شرات، جارتي شرات، نروح نشري. شري الحاجة اللي تحتاجيها انت يا حبيبتي، ما تشريش الحاجة اللي تكون عندك وتزيدي على روحك، خاصة وكيما على بالنا باللي سنة العيد الكبش العيد راه غالي بزاف بزاف بزاف. لازم لنا حنا نسا في الدار نقتصدوا، خاصه الاخوات اللي قالوا لي كيفاش هادي ديري تحدي تاع كبش العيد، علاه الراجل ما يشريش؟ يا اختي هو باش رانا عايشين؟ ياك رانا عايشين بدراهم الراجل. كان ماشي الراجل راه يخدم ويتعب وحنا ما نديرو تحديات، mais كيما قال لك يد وحده ما تصفق، ولازم التعاون، التعاون يبغيه ربي والنبي. صاي فهمتيني حبيبتي؟ توصلك الفكره، فهمي المضمون تاعها ومن بعد نعلقوا باش نعلقوا. صاي الزينات، هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. هذو هما بعض ولا الجزء الاول نتاع المستلزمات اللي ندسوهم في كرتونة رمضان. اذا بغيتوا ننزل لكم الجزء الثاني ما عليكم حبوباتي غير تخلوا لي في التعاليق. وانت يا حبيبتي اللي وصلتي معايا حتى هذه اللحظه، نقول لك ما تنسيش خلي لي j'aime، partager les vidéos ال maximum حباباتكم مع العائلة باش تعم الفائدة على الجميع. واكيد لبنات التعليقات الحلوة كيما نتوما باش تشجعوني تحمسوني ونزيد نجيب لكم كل ما هو جديد. الى هنا وصلنا الى نهاية الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، بقي لي غير استودعكم الله الى فيديو اخر. سلام.